وأيدت سلطانه آمين وبينت برهانه آمين وقلت يا أعز من قائل سبحانه آمين فإذا قرأناه فاتبع قرآنه آمين ثم إن علينا بيانه آمين اللهم تقبل منا ختم القرآن آمين وتجاوز عنا ما كان من خطأ أو نسيان آمين أو تحريف أو تغيير أو زيادة أو نقصان آمين وآمنا من عذاب القبر آمين ومن سوال منكر ونكير آمين ومن أكل الذيدان آمين وبيض وجوهنا يوم البعث آمين وأعتق رقابنا ورقاب والدينا من النيران آمين ويمن كتابنا آمين ويسر حسابنا آمين وثقل ميزاننا بالحسنات آمين وأكرمنا يوم البعث يوم لقائك يا ديان آمين اللهم اجعل ختمنا هذه ختمة مقبولة مباركة آمين على من جمعها وقرأها آمين وكتبها وسمعها آمين وأمن على دعائها آمين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين اللهم صل على محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار آمين وصل على محمد وعلى المهاجرين والأنصار آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين وسلام على المرسلين آمين والحمد لله